السلام عليكم ورحمة الله. في يوم من الأيام كان هناك رجل يحب أن يتنزه في الغابة ليستمتع بالطبيعة الخلابة والحياة البرية الهادئة، وبينما هو يمشي في الأدغال مستمتعا بكل تلك المناظر الجميلة والتلال، سمع فجأة صوت عدو سريع آت من خلفه وهو في ازدياد واضح يتجه نحوه. فالتفت الرجل إلى الخلف فإذا به يرى أسدا ضخما جعله من الخوف يرتجف، فأخذ الرجل يجري بسرعة والأسد وراءه في كل بقعة. رأى الرجل بئرا عميقة فقفز إليها في دقيقة، وأثناء سقوطه أمسك بحبل في البئر وأخذ يتأرجح يمينا ويسارا وقلبه من الخوف يكاد ينفطر. وعندما أخذ أنفاسه وهدأ روعه رأى ثعبانا ضخما يرقد في قاع البئر تحته، وبينما هو يفكر في طريقه ليتخلص من الثعبان الموجود تحته ومن الأسد الذي بالخارج ينتظره، فإذا به يرى فأرين، أحدهما أسود والآخر أبيض، يصعدان إلى أعلى الحبل وأخذا يقرضانه. هلع الرجل وخاف من أن ينقطع الحبل فيسقط ويلدغه الثعبان بالأسفل، فصار يحاول هز الحبل حتى يفر الفأرين إلى الداخل. وبينما هو على هذه الحال اصطدم مرفقه بشيء لزج كالوحل، فإذا به عسل نحل، فأخذ يتذوق العسل ومن شدة حلاوته نسي الرجل الموقف الصعب الذي هو فيه. وفجأة استيقظ الرجل من النوم فقد كان كل ذلك مجرد حلم، وقرر الذهاب إلى شخص عالم يفسر له ما رآه بالمنام. ولما روى إلى الشيخ رؤياه تأمل الشيخ لحظة وأجابه: إنما الأسد يا بني الذي يركض وراءك فهو ملك الموت، وأما البئر الذي فيه الثعبان فهو قبرك، والحبل الذي تتعلق به هو عمرك، والفأران الأسود والأبيض هما الليل والنهار يقصون من عمرك. تعجب الرجل وسأل الشيخ: وماذا عن العسل؟ فقال له الشيخ: العسل يا بني هو الدنيا، من حلاوتها أنستك أن وراءك موتا وحسابا.